بدي اعملكم unboxing لهديه وصلتني، okay؟ تعالوا نشوف مع بعض الهدية اللذيذة من انسان لذيذ جدا. okay، فاول شيء okay في كم شغله هون، ما بعرف شو هدول. okay، في رساله، رسالة بتقول، اول شيء رسالة من توتي من Only Girl 7. I love you, thank you كثير. okay، كاتبه I'm so proud of you، فخورة فيك كثير كل يوم، وانا كثير مبسوطة لكل انجاز انت انجزتيه because you always deserve the best. شكرا يا قلبي. You are the best celebrity I have ever followed because you work hard on your content and always give your best. Each photo you take is a little memory of joy. May your life shine as bright as these pictures. okay، شكله في صور هون. okay، حلو كثير، وقع الضوء، ما علينا نكمل. And your days be full of smiles. I know you love memories and beautiful things, just like you, because you're beautiful. I hope you like them and enjoy making them with love with your partner. Okay، so في صور هون. اللي فهمته من الرسالة انه في صور وفي شيء لازم انا اعمله مع غيث. بس هلا في هون آية قرآنية، آية الكرسي. okay، وهون في كمان هون تاج الذكر، تاج التسبيح، تاج الدعاء، تاج التحصين، وتاج الاستغفار. يا هي كثير لذيذة، so cute. okay، وفي هون الصور، يا they're polaroids، الصور مثل ال polaroid. okay، وبيجي معهم ما بعرف هذا شو، شيء مثل ال sticker هيك مثلثات، مكتوب هون كمان رسالة ثانية. okay، وهون في stickers فينا نستعملهم. هون في كتابين، واحد مكتوب عليه فرانس وواحد مكتوب عليه Italy. I think عرفت شو الصور، فرنسا وايطاليا، صح؟ الصور منا فرنسا ومنا ايطاليا. okay، فهمت فهمت. So I think لازم لزقهم جوا. okay، في هون اشياء هيك مثلا تاريخ من دبي لباريس. يا that's so cute. Bonjour and the heart of France began to speak. okay، هيك معلومات عن فرنسا. هون departure day. So departure day يعني يوم الإقلاع أو اليوم اللي طلعنا. أظن في صور فلازم أحطهم هون. وهون outings، طلعاتنا بفرنسا، بحطها هون. Cute. هون شو؟ Keepsake tickets، والله ما بعرف هي شو. Outings كمان طلعات. هون دي واكل، الاكلات، shopping، pics with loved ones، صوري مع غيث، favorite day. الله cute. Okay، so هدول الذكريات بنعملهم لكتاب. ونفس الشيء ايطاليا. كثير حلوة الفكره، كثير حبيتهم. واعتقد هدول ايه، okay، هدول اظن بحط الصورة هيك، yes، مشان لزقهم، عشان يكون هيك شفاف ولزقهم، لانه في مثل pocket. Okay، حب I love it so much. كثير creative، كثير. انا اللي بحب فيكم انه بس تبعتوا لي شيء بتعرفوا انا شو بحب. ف I love you so much. شكرا والله عذبتي حالك. I love it, thank you so much. رح اقعد اعملها كمان مع غيث شي يوم، بس نكون هيك فاضيين ورايقين، نسترجع شوية ذكريات. بصراحة cute تعملوها مع ال partner، هيك تسترجعوا الذكريات مع بعض. في شي هون. You can use B700 glue or photo corner sticker. Okay، so فيني استعمل glue وفيني استعمل شكله هذا ال photo corner sticker مثل ما حزرت. ذكية ذكية. Thank you so much. I love you. رح ضبهم واعتني فيهم عشان اعملهم شي يوم.